الروح الجميله اللي كانت موجوده في الكورس. انا بصراحه عجبني تسلسل الكورس في ان احنا خدنا الكيس النظري، فهمنا إيه النظري يعني ككل شابتر او كنا بناخده، فهمنا النظري عباره عن الكورس بيتكلم عن ايه. بعدين دخلنا في التطبيق العملي. عجبني جدا ان احنا خدنا اكزامبل اوريدي كان موجود، مشروع اوريدي اتعمل بالفعل قبل كده، سواء في مرحله التندر او في مرحله الكوست. بعدين المرحله الثالثه ودي كانت مهمه جدا، انك بتبتدي بقى بتفهم اكتر واكتر الحاجه اللي انت شفتها سواء نظري او شفتها عملي. ومثلا انت شفتها نظري ممكن تكون الصوره وصلت مثلا بنسبه 40 50%، لما شفتها كفريبورت قدامك وصلت بنسبة 70%، لما انت ابتديت تطبق بايدك بقت بنسبة 90%. الاجمل والاجمل ان كان في سيشن مراجعة بنشوف الافكار، قصة ان في جروبس برضو دي استفادة اكتر، ان كل واحد مثلا بياخد الفكرة التانية من الجروب، الجروب التاني عملها ازاي. فدي بتدي يعني خبرات اكتر في وقت اقل. فانا شايف بصراحه يعني الفكره بتاعت الجروبنج كانت ممتازه. ويمكن برضو يعني ممكن يكون في بعض الزملاء يعني ما قدروش ان هو يطبق بايده وكده، ممكن عشان ظروف الشغل. بس الملخص العام يعني لا، الكورس يعني الاستفاده منه كانت كويسه. برضو فتحت عينينا على الاجايل مثلا، او يعني نقول PMP بريبريشن كده، بس على خفيف خدنا منها نوليدج كده سريعه. فبرضو دي فتحت علينا فيها يعني.